وكيف عارفيني انني دائما كنشارك معكم المنتوجات اللي كناخذ وكيعجبوني، في اليوم قررت نشارك معكم هذا الفرن ديال البدوي اللي خديت من عند la page Digitronique. خاصكم تعرفوا ان هاد la page راه هي اللي كتصنع لكم هذا الفران خصيصا لكم، يعني نتوما كتعطوها العبار وكتعطوها الشكل اللي نتوما باغين وكتصموا بالطريقة اللي نتوما باغين. كيف كتشوفوا الفران كيجي inox كامل والحديد ديالو تبارك الله صحيح مزيان، كتجي معاه هاد الحامي اللي كنستعملوه في الخبز، كيجيو معاه لاطات من جوج ديال les modèles، يعني ثقيلة او وحده خفيفة على حساب الطلب ديالكم، والكميه ديالهم راه غير محدودة، يعني كطلبوا اللاطات اللي نتوما باغيين. بالنسبة للطياب ديالو فهو فيه النار من الفوق ومن التحت وداير على الفران كامل، يعني كيطيب لكم بالتساوي وبحراره اللي ثابتة. واكيد كيف عارفيني كيف ديما انا قبل ما كنشارك معكم المنتوج حتى كنجربو بزاف ديال المرات وكنجرب فيه بزاف ديال الحوايج وكينال الاعجاب ديالي عادة كنشاركو معكم. كيف كتشوفوا انا شاركت فيه بزاف ديال الوصفات والنتيجة ديالو الروعة بزاف. والحاجة اللي غادي تعجبكم بزاف هذا المحل ديال Digitronique انهم عندهم بزاف ديال الانواع والاشكال ديال الفران، يعني ما عندهمش غير هذا التصميم فقط، فكيصمموا بزاف ديال الانواع اللي مختلفين، منهم هذا ديال الرخامه كتقدروا تعطوهم اللون ديال الرخامه ديالكم وكيصموه لكم على حسب الرخامه مع ال cuisinier ديالو. كيف كتشوفوا حتى الناس اللي عندهم محلات ديال المخبوزات اولا ديال ال pâtisserie فهم عندهم فرارن خصيصا لهذا النوع. كيف كتشوفوا الحجم ديالهم اللي كيكون كبير بزاف وحتى الجودة والتصميم ديالهم اللي كيكون انيق بزاف. وباش تستافدوا من الاثمنه المناسبة اللي كيديروا لكم، عليكم الا تزوروا المحل ديالهم المتواجد في الدار البيضاء او تزوروا ال page ديالهم اللي غتشوفوا قدام الشاشة مع رقم الهاتف، كيديروا التوصيل لجميع مدن المغرب.